Subscribe now. Alors, قبل ما نبداو لو كور خصنا نعرفوا واحد لا نوسيون مهمه اللي هي لا spectroscopie. Qu'est-ce que ça veut dire la spectroscopie? La spectroscopie هي l'interaction entre le rayonnement électromagnétique et la matière. هذيك la matière هي la matière que je voudrais analyser, اللي باغي انا analyser. C'est bon? وبالنسبه le rayonnement électromagnétique c'est un rayonnement, c'est واحد la lumière. À chaque fois نبقى نقولوا للناس اوكي. هو هي واحد لا لوميير اللي مكونه عندها جوج ديال لي كومبوزونت. اصلا قبل ما نهضروا على لي كومبوزونت ديالها، اسمحوا لي عافاكم راه اشاك فوا ادميتري الناس تنحاول. Alors le rayonnement, je crois que c'est بزاف في هذا لو كور، le rayonnement électromagnétique ou bien la lumière ولا تحاول تسمعوا الفوتون ولا الكوانتم. Alors تقريبا عندهم الميم سينيفيكاسيون. Alors غادي ناخذوا حنا غير الغايونمون الكترومagnétique راه هو لا لوميير. نديرو ادميتر فاطمه عبيده ما تبقايش تدخلي وتخرجي، بقاي معنا ريستي جوينيابل هكاك. Alors لا لوميير كما شفتوا مع البروف ولا باقي ما شفتوش انها عندها جوج ديال لي زاسبي. عندها اسبي اونديلاتوار سولون مسيو بروغلي اللي يشوف لاتوميسيك، وعندها واحد لاسبي كوربوسكولير، اي عندها واحد جوج ديال لي كومبوزونت اللي هما لا كومبوزونت مانيتيك اي لا كومبوزونت الكتريك. الوغ هادشي اللي غادي نشوفو دابا. الوغ كما قلنا لا سبيكتروسكوبي هي l'étude de l'interaction entre le rayonnement électromagnétique et la matière. Alors le rayonnement électromagnétique كما قلنا دابا عنده جوج ديال لي كومبوزونت. عنده لا كومبوزونت الاولى هو لو شون مانيتيك، كومبوزونت مانيتيك هي اللي كتكون في الانتراكسيون دي شارج entre les deux pôles de la molécule. وحده عندها بلس وحده عندها موان، اللي كيكريو لنا واحد الشون مانيتيك اللي ترمزوا ليه باغ بي فيكتور. وعندنا واحد لو شون الكومبوزونت الثاني هي لو شون الكتريك، هو اللي كيتمثل لنا في الديبلاسمون ديال لي زيليكترون. الوغ هنا كيكون عندنا الديبلاسمون ديال لي زيليكترون، وبيان واحد لا نوسيون اللي تسمعوها بزاف هي لا ترانزيسيون ديال لي زيليكترون. ولكن اين الكترون؟ لي زيليكترون اللي كيكونوا في لا كوش دو فالونس. باغ اكزومبل لا كوش دو فالونس ديال لو او الاكسجين شنو عنده سي لو او 8. دونك كتكون عنده 1s2 2s2 2p4. حنا كنعرفوا ان الاوربيتال بي في 3 ديال لي كاز، في بي اكس بي واي و بي زد، وكل وحده خصها باش تكون عامره خصها تكون فيها جوج ديال لي زيليكترون. الوغ 1s2 تياخذ جوج ديال لي زيليكترون، 2s2 عندها جوج ديال لي زيليكترون، وكتبقى الاخرى 2p4. الوغ تيبقاو لينا لي زيليكترون دو فالونس هما هادوك لي s2 2s2 و 2p4. هادو هما لي زيليكترون دو فالونس، هادو هما اللي يقدروا يديروا لنا ترانزيسيون الكترونيك من واحد النيفو انرجيتيك فيغ ان اوتر نيفو انرجيتيك. هادشي كامل غادي نشوفوه دابا. الوغ لا ماتيير كما قلنا هو داكشي اللي باغيين حنا نديروا ليه لاناليز. كيف ما قلنا لا لوميير وعندها جوج ديال لي زاسبي، واحد اونديلاتوار الاخر كوربوسكولير. ولا لوميير هي واحد الغادياسيون الكترومagnétique، دونك مكونه من جوج ديال لي كومبوزونت من خلال سميتها الكترومagnétique الكترو c'est-à-dire électrique عدا مانيتيك لا كومبوزونت مانيتيك. alors كنعرف ان لا كومبوزونت مانيتيك ديالها كتحرك هوريزونتالمون اي لا كومبوزونت الكتريك تتحرك فيرتيكالمون سولون هاد الديسان اللي عندنا هنا. الوغ حنا ما غاديش نركزوا بزاف حيت ماشي المهم ديالنا في لو كور هو هاد لا لوميير، ولكن اللي اهم اكثر هو نشوفوا لو كومبورتمون ديال لا ماتيير وحنا تنديروا ليه هاد لاناليز. نشوفوا لي ترانزيسيون الكترونيك وبيان هذاك لو سو ديال لي زيليكترون. هذوك لي زيليكترون غيبقاو يطلعوا لي من واحد لو نيفو فيغ ان اوتر نيفو انرجيتيك. الوغ هنا غنحاولوا هاد السلايد هذا كان عندكم جو بونس كان عندكم في الكور، حنا نحاولوا نشرحوه وحده بوحده.